السلام عليكم. هل بيوم سألت حالك ليش ما في ألعاب كرة قدم غير بيس وفيفا؟ يعني غريب بكل هالسنين ومعنا غير لعبتين كرة قدم. طبعا إذا شلنا على جنب اللي هم ألعاب المانجر والقصص الطرمة هاي اللي بتكون فيها أنت مدرب اللي ما بعرف مين بيلعبها، يا عم اشتري فيفا وفيها طور المدرب وخلصت راحت. فحسب تصويتكم منتج القناة كان هذا الموضوع اللي بدكم يعني أحكي عنه وباكتساح كمان. فاليوم راح أحكي عن ليش ما في ألعاب كرة قدم غير بيس وفيفا. بس قبل ما ابدا ما راح اقولكوش اضغطوا اللايك واشتركوا بالقناه وفعلوا الجرس، يعني هاي بديهيات. اللي راح اقولكوا يعني انا بني ادم ما بعرف اشي بالفوتبول او كره القدم او ما بعرف شو اصلا بتقولوا لها، يعني شو الاسم متعارف عليه. احنا بنقولها فوتبول اللي هو من فوت وبول، فوتبول. كل اللي بعرفه بهاللعبه اللي هو ميسي ورونالدو ومحمد صلاح عن جديد وبرشلونه وريال مدريد، وبعرف انه الاثنين بيخسروا كثير. فأي خطأ بحكيه بالمعلومات الكروية راح تشوفها بهالمقطع مشيها، يعني كاجوال، حتى مش كاجوال، بلعبش فوتبول بعرفش شيء عن الفوتبول، مشوها يا جماعة الخير. لا تروح تكتب لي بالكومنتات انه حيدر البرعي بيلعب مع فريق مان يونايتد. اتوقع في فريق اسمه هيك. انا على كل حال راح ابحث عن مان يونايتد، اذا لقيته راح احط اللوجو تبعه عشان اعرف انه هالفريق اسمه مان يونايتد، بس على الاغلب موجود، يعني أكيد ما جا الفكرة من راسي هيك. فقبل ما نوصل للنقطة اللي إحنا فيها حاليا إنه ما في ألعاب كرة قدم غير بيس وفيفا، لازم نعرف أصل القصة وشو الإشي اللي خلى بيس وفيفا هم ألعاب كرة القدم الموجودة حاليا، وليش فيفا مسيطرة. بال 1993 EA قدرت توصل اتفاق بسيط مع الفيفا حتى تأخذ امتيازات، بأنها تأخذ مجموعة من أسامي المنتخبات ولاعبينهم حتى تحطهم بلعبتها اللي كان اسمها وقتها فيفا انترناشونال سكر. وبال 1993 شفنا أول لعبة فيفا اللي كان زي ما قلت لكم بالاسم الطويل اللي قلت لكم عليه، واللعبة بلشت تجيب نجاحات. ومن هون لمدة 3 سنين شفنا شركة كونامي بال 1996 بتنزل بلعبتها اللي اسمها جول ستورم، أو زي ما كانت معروفة عند الأغلب باسمها الياباني اللي هو وينينج 11. بس بالسنة اللي بعدها سنة 1997 نزلت كونامي الجزء الثاني من هاللعبة وعطته اسم جديد، ويا ريت لو ضلوا على الاسم القديم، طلوا الاسم انترناشونال سوبر ستار سكر برو. كونامي ايش هالاسم اطول من سكريبت هالفيديو، بس انا راح اختصرها طول الفيديو واقول لك انه اسمها بيس، لانه حتى اسمها الحالي يعني اسمها برو ايفولوشن سكر. ايش ليش الاسم طويل كثير؟ خلص بيس. وما حيكتب لي انه اسمها بي اي اس بيس، بي اس برو ايفولوشن سكر، اي شيء مشوها يا جماعه الخير. وهون بيس جابت نجاح كبير بسبب انه كان فيها شويه من العشوائيه الموجوده بالفوتبول الحقيقي او كره القدم الحقيقيه، وهالشيء عجب الناس. يعني اول اشي كان الجيم بلاي فيها احلى بكثير من لعبه فيفا اللي كانت نازله قبلها. وغير هيك عكس فيفا اللي كانت الكاميرا فيها من الزاويه، اول اصدارات من فيفا كانت الكاميرا بالزاويه، بيس كانت الكاميرا فيها بالنص. عارف انهم انعكسوا حاليا بس عادي. هالشيء خلى لعبه بيس تبلش تحصل على حصة سوقيه كبيره من سوق العاب كره القدم اللي كان فيه بس لعبتين، يعني عادي. وبال 2001 بيس قدرت تجيب مبيعات أكثر من لعبة فيفا، وظلت هالسيطرة موجودة لحد سنة 2005 لما نزلوا فيها أحسن إصدار وأكثر إصدار نجاحا. ما بعرف هالكلام يعني عالميا ولا بس عنا، بس هو أكثر لعبة كرة قدم بالتاريخ إحنا بنعرفها يعني، والكل لعبها اللي عادة كنت مواليد 2009 وطالع، اللي هو بيس 6 اللي كان أول لعبة كرة قدم بلعبها. وقتها عرفت إنه هالألعاب ما بتناسبني وإنه أحسن لي أشوفها على اليوتيوب. وليش؟ بكل بساطة لأنه بال 2006 شفنا الإطلاق الرسمي للجيل الجديد مع البلاي ستيشن 3 والإكس بوكس 360 اللي كانوا وقتها جداد، يعني كانوا وقتها جداد قبل 15-16 سنة. وسبب إنه لعبة فيها بلشت تأخذ السوق من لعبة بيس مع جيل البلاي ستيشن 3 هو بسبب إنهم غيروا المحرك اللي خلى فيفا تحصل على إشي اللي كان يميز لعبة بيس طول هالسنين الماضية، اللي هو الجيم بلاي اللي صار أخيرا عند لعبة فيفا جيم بلاي حلو، والناس بلشت تعرف إنه ترى لعبة فيفا أحلى من لعبة بيس. ومن هذاك الوقت طلع لنا المثل اللي بيقول لك إنه لعبة بيس المنوب ولعبة فيفا للمحترفين. ومع المحرك الجديد شفنا إن اللعبة صارت أقرب للعبة اللي موجودة عندنا حاليا، فالواضح إنه الجماعة صاروا 13 سنة على نفس المحرك وما غيروا أي شيء. بس يعني عادي، اللعبة بتبيع كل سنة فليش تغير؟ إذا مش خربان لا تصلحه. بس الاشي اللي خلى فيفا هي اللعبة الأحسن حاليا والكل بيحكي إنه هي الأحسن اللي هو بال 2008 شركة EA أعلنت إنه فيفا 2009 أو فيفا 9 راح يصدر معها طور جديد اللي هو طور الألتيميت تيم. وهالطور عجب اللاعبين وجاب أرباح خيالية كثير
للعبة فيفا على مدار 13 سنة اللي كان فيها موجود. ومش بس لإي، هالإشي برضو جاب مصاري لفيفا بذاتها. فبال 2021 طلع تقرير بقول لك إنه لعبة فيفا جابت مصاري لفيفا أكثر من المصاري اللي جابتها كرة القدم بال 2020. أنت متخيل قديش المبلغ يعني كرة القدم جابت مصاري أقل من اللعبة اللي بتحاكي كرة القدم. أنا انصدمت لما شفت الخبر والله. وهالأرباح ساعدت إنهم يتعاقدوا مع أندية ودوريات أكثر، الإشي اللي حرم المنافس من كثير من الفرق الموجودة في فيفا، عدا إنه فيفا كلعبة أحسن. وهالإشي خلي بيس تفشل بكل جزء بتنافس فيه فيفا. بس هو ممكن تسأل سؤال، هو ليش كنا محافظة على هالسلسلة؟ ليش ما تقتلها وتريح حالها؟ بكل بساطة برغم إنها بتفشل بس إنها بتجيب مبيعات. ففعليا ما في غير لعبتين كرة قدم، فأنت يا بتشتري فيفا يا بتشتري بيس، وفي جماعة متعصبين للعبتهم وراح يشتروا بيس شو ما يصير، وراح يشتري فيفا شو ما يصير. وفعليا هاللعبة ما بتكلفهم كثير، يعني الألعاب السنوية بشكل عام هي نفس اللعبة القديمة بس إنه عملوا لها أبديت. وهو بنوصل للسؤال اللي بلشنا فيه الحلقة، اللي هو ليش ما في ألعاب كرة قدم غير فيفا وبيس؟ وكل لعبة كرة قدم بنشوفها غير هاللعبتين يا بتكون لعبة استهبالية، بتكون لعبة تكون أنت فيها المدرب، أو إنها بتكون لعبة ما فيها أي فريق معروف. الجواب بتلخص بإنه هالإشي راح يكلف كثير على أي شركة وشو ما تكون كبيرة، ولا ما أحكي كثير جد كثير جد كثير. خليني أشرح لكم. يعني لنفرض إنه عندك فريق اسمه ريال مدريد، حتقدر إنها تجيب ريال مدريد للعبة فيفا، فلازم على تدفع مبالغ لريال مدريد بذاته حتى يسمحوا لهم إنهم يستخدموا اسم ريال مدريد واللوجو والكلر أو اللبس تبع ريال مدريد جوا لعبتهم. وبعدها لازم يدفعوا مبلغ للدوري اللي منضميت له ريال مدريد. وحسب معرفتي اللي عم تتعدى برشلونة وريال مدريد، إنه ريال مدريد منتمي لدوري اسمه ليغا أو ليغا هيك زي المروحة شاغر. وبعد كل هالدفع ما بيكونوا خلصوا، لازم يدفعوا لفيفا بذاتها حتى يستخدموا اللاعبين اللي بريال مدريد. طبعا غير الدفع اللي أصلا دفعوه لفيفا حتى يأخذوا اسم فيفا بس يحطوه على لوجو لعبتهم. فما أتوقع إنه أي شركة ممكن تدفع مبالغ فلكية حتى تعمل لعبة كرة قدم جديدة تنافس الألعاب الموجودة حاليا اللي عند مايكروسوفت. فزي ما شايفين هون، فهاي هي الفرق الموجودة بس بلعبة بيس. يعني إذا هالفريق موجود ببيس مفروض إنه ما يكون موجود بلعبة فيفا، وإذا راح يحطوه لازم يغيروا اللوجو وغيروا اللبس تبع الفريق. فشوفوا عندهم 5 فرق وفي عندك كمان فريق تحت. تمام، خلينا نروح لفيفا وحصرياتها. فزي ما شايفين هاي هي الدوريات، مش الفرق، الدوريات الموجودة حصريا عند لعبة فيفا. فيعني إذا بيس بدها تحط الفرق الموجودة بهاي الدوريات لازم تدفع، أو ممنوع، حتى أتوقع أنه ممنوع. فيس هذا هو السبب اللي بمنع أي شركة إنها تعملك لعبة كرة قدم، لأنه فعليا مستحيل. أنت لازم تدفع مبالغ فلكية كثير، وبالآخر ممكن لعبتك ما تنجح أساسا، كونك أنت بتدخل على سوق في عندك اوريدي لعبتين كبار هم الماسكاتو. وهيك بكون جاوبت على السؤال اللي كل بيسأله، اللي ما بعرف مين سأله بالضبط بس أنا اللي سألته. إذا عندك سؤال ثاني حابة أجاوبه اكتب لي إياه بالكومنتات، ممكن نعمل عنه فيديو كامل. ومع السلامة. صح، نسيت أذكركم لايك، اشتراك، تفعيل الجرس، كومنت، اعملوا أي شيء شارك المقطع. مع السلامة.